السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعار السيارات اليوم 18 أكتوبر 2021. خاوتي جبناكم السيارات اللي وضعتوها في التعليق. خاوتي اللي خصته أي سيارة يكتب لنا في التعليق نجيبوها له بحول الله. نبدأ مع السيارة الأولى على بركة الله. بيكانتو 2020، محرك 1.0، 67 chevaux، ماشية 38 ألف، اللون رمادي، مانيتوبا، carte grise صافية. خوتي السيارة عطاولو 241 مليون، موجودة في الجزائر الكاليتوس. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. باسات R-Line l'année 2021، طاقة مازوت، المحرك 2.0، 240 chevaux، علبة سرعة اوتوماتيك، اللون اسود، carte grise صافية، الوثائق رخصة مجاهد. السعر مولاها راه يقول 1,150,000,000، قابل للتفاوض. خاوتي السيارة موجودة في وهران. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. ماروتي 800 l'année 2008، المحرك 0.8، 47 chevaux، اللون اسود، carte grise صافية. خاوتي السيارة عطاولو 43 مليون، موجودة في تيبازا. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. سكودا رابيد l'année 2019، الطاقة غاز، المحرك 1.6، 110 chevaux، ماشية 39 ألف، اللون رمادي، مانيتوبا، carte grise صافية. خاوتي السيارة عطاولو 318 مليون، موجودة في الجزائر. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. جولف 7 R-Line l'année 2019، الطاقة مازوت، المحرك 2.0، 143 chevaux، علبة سرعة اوتوماتيك، ماشية 61550، carte grise صافية. خاوتي السيارة عطاولو 540 مليون، موجودة في الجزائر براقي. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. سانديرو تيغرو l'année 2019، الطاقة مازوت، المحرك 1.5، 85 chevaux، ماشية 52600، اللون رمادي فضي، carte grise صافية. خاوتي السيارة première main، عطاولو 272 مليون، موجودة في بجاية. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. Hyundai Accent double cabine 2013، طاقة مازوت، ماشي 300 ألف خوتي. السيارة première main، عطاولو 250 مليون، موجودة في تيزي وزو. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Toyota Hilux 4x4 2021، طاقة مازوت، المحرك 2.5، 102 chevaux، علبة سرعة اوتوماتيك. السعر مولاها راه يقول 830 مليون، prix fixe خاوتي. السيارة موجودة في الوادي. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. ميتسوبيشي 2011، طاقة مازوت، المحرك 2.5، 136 chevaux، ماشية 355 ألف، اللون رمادي فاتح خوتي. السيارة première main، عطاولو 250 مليون، موجودة في الجزائر دويرة. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. 308 Active l'année 2013، الطاقة بنزين، محرك 1.4، 98 chevaux، ماشية 170 ألف، carte grise صافية. السعر مولاها راه يقول 165 مليون، قابل للتفاوض خوتي. السيارة موجودة في قالمة. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. 404 l'année 1981، اللون beige، carte grise صافية خوتي. السيارة عطاولو 27 مليون، موجودة في ميلا. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه.